السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي ان شاء الله غادي نكملو وغادي يكون تتمه ديال الفيديوهات السابقه. هذا الفيديو غادي نديرو فيه واحد ليكزارسيس غير باش نشوفوا واش فهمنا مزيان كيفاش كنديكلاري واحد لاكلاس، كيفاش نديرو منها واحد لانستونس اولا واحد لوبجي. في الحلقه اللي فاتت كنا شفنا كيفاش نديكلاري واحد لاكلاس. جينا هنا عادي البروجي ديالنا. انا في المثال عندي بروجي سميتو او بي. جيت كرييت واحد لاكلاس عادي بحال هكا، نيو كلاس صافي، سميتها بيرسون. فاش كندخلوا لهاد البيرسون شنو كنلقاو فيها؟ عندي كلاس سميتها بيرسون. هما كتشوفوا كي سميت لا كلاس كي سميه ديال الفيشي، ضروري خصها تكون بي كبيره. لا كلاس دائما لي كلاس كان كل حرف الاول ديالهم حرف كبير. جينا شحال عندنا فاريابل اولا شحال عندنا بروبريتي؟ عندنا 4. هاد لي فاريابل عاديين هما سترينغ نيم، سترينغ سكس، جوب ولاج. جينا هنا درنا واحد الميثود اولا فونكسيون اللي كتافيشي لنا هذوك المعلومات عادي. مشينا لا كلاس اللي فيها المين ولا اللي هي اللي كيخدمنا فيها البروغرام ديالنا. ها هي لا كلاس سميتها oop.java. هذه حتى هي كلاس اللي داخل ديالها كاين المين. هنا شحال كرينا اوبجي ولا شحال كرينا انستونس، يعني نسخه. كرينا جوج النسخ، ها نتوما كتشوفوا لقينا جوج المرات هذيك لا كلاس بيرسون. عندنا النسخه الاولى سميتها بي 1 والنسخه الثانيه بي 2. اسمهم هاد النسخ هما دي فاريابل اللي واخدين فاريابل دو تيب، زعما الا بغينا نقولوا عليهم هو بيرسون، واخدين كاع دوك لي بروبريتي اللي كاينين في بيرسون. بيرسون شنو فيها هاد لي بروبريتي بربعه وفيها هاد الميثود. حتى بي 1 و بي 2 راه فيها هذوك لي بروبريتي بربعه وديك الميثود مزيان. جينا هبطنا هنا درنا بي 1 بوان نيم، بي 1 بوان 6، عمرنا لي زانفورماسيون ديالنا عادي. وهنا درنا عاود كذلك عمرنا لي زانفورماسيون ديال الكائن الثاني اولا لوبجي الثاني. مشينا هنا حيت برينت انفو حتى هي من لي بروبريتي اللي داوها، درنا برينت انفو اسمو غادي افيشي لنا هذا، غادي افيشي لنا هاد لي دوني كاملين اللي هنا، وهاد بي 2 غادي افيشي لنا لي دوني كاملين اللي هنا. غادي نيكزيكوتيو لو كود ونشوف. كما كتشوفوا ها هو لي بروبريتي الاولى اللي طبعتهم لنا البرينت انفو، ها هي، ولي بروبريتي الثانيين اللي طبعهم لنا البرينت انفو الثانيه مزيان. هنا كما كتشوفوا حنا هاد لي فاليا هاد لي بروبريتي هادو حنا عمرناهم يدويا مانيالمون. الا بغينا ليتيليزاتور هو اللي يعمرهم، يعني كنطلبوا من ليتيليزاتور يدخل لو نون، البرينون والجوب والسكس ولاج ديال هاد لوبجي هذا عادي. غادي نديرو هنايا ديك يعني نلاغيو نيمبورتيو السكانر ونديرو له واحد لوبجي ديالو ونلاغيو عادي كما كنديك زعما كما كنخدموا عاديين. هذا هو اللي غادي يكون ليكزارسيس ديالنا ديال دابا. في هاد ليكزارسيس ديال دابا شنو قال لك اسيدي؟ قال لك لوبجيكتيف دو ديفينير اون ريبريزونطاسيون دان اوبجي بيرسون. قال لك دير لي واحد لوبجي بيرسون. شفتو بيرسون كيفاش راه مكتوبه؟ قال لك ساشون كاين بيرسون لي ديفيني ا بارتير دو سون نون. قال لك هاد البيرسون يعني مديفينيه بلو نون ديالها، يعني فاريابل او لا بروبريتي لو نون، البرينون او لاج. قال لك ديفينيسي لي دوني دو لا كلاس بيرسون. صافي هذه ساهله ما فيها لا ميثود لا فونكسيون. قال لك فيها ثلاثه لي فاريابل او ثلاثه لي بروبريتي باش كتميز هاد لا كلاس بيرسون. شفنا كيفاش غنديروا لي بروبريتي. من بعد بي قال لك اكريفي ان ابليكاسيون ميزامي، اولا كرينا واحد لا كلاس اللي فيها المين سميتها ميزامي كيتيليزا نوبجي دو تيب بيرسون اللي كتلاغي لها الداخل ديالها لواحد لوبجي سميتو بيرسون، وكيدوموندي ليتيليزاتور هو يعمر دوك لي بروبريتي هادوك، يعني لو نون البرينون او لاج. من بعدها قال لك افيشيهم لي، افيشيهم عادي. عندنا الكلاس الاولى سميتها بيرسون اللي فيها لو نون البرينون لاج. ومن بعدها كنمشيو لاكلاس الثانيه اللي سميتها ميزامي. ها هي هنا هاد ميزامي شنو كيكون فيها؟ هي اللي كتكون فيها عندنا المين، والداخل د المين كناخذوا واحد كنديكلاريو واحد الفاريابل ولا واحد لوبجي دو تيب بيرسون كيما شفنا دابا عاد. من بعدها كنعمروا دوك لي فاريابل هذوك لو نون والبرينون لاج ديال داك لوبجي هذاك، ولكن ليتيليزاتور هو اللي كيعمرها. من بعدها فاش كيعمرهم كنافيشيهم عادي تما في المين بسيستم اوت برينت ان ولا بشي حاجه. كي غادي يكون هذا هو ليكزارسيس البسيط، حاولوا تخدموه بوحدكم. واحد شويه غادي ندير الحل هنايا. بالنسبه لي انا غادي نمشي ندير الحل. حاولوا نتوما توقفوا الفيديو هنايا وتخدموه. غادي نمشي نكري اوبجي جديد هنايا عادي. غادي نبلع هذا الاوبجي اللي عندي هنا باش ما نكثرش على راسي لي بروجي. نبلع هذا البروجي في كلوز. ها هي مزيان. هنا ندير بروجي جديد، غادي نيكست جافا ابليكيشن، نسميه مثلا غادي نسميه اكزرسيس، ندير او بي اكزرسيس اكزامبل بحال هكا. هو التكريه للبروجي ديالي عادي، المين ديالي مزيان. هنا كان ممكن انني ندير ميزامي. هما لابليكاسيون قالوا لك سميتها ميزامي. واخا حنا ما غاديش نسبقوا الامور، غادي نمشي اول حاجه غادي نجي هنايا نكري لا كلاس ديالي اللي هي بيرسون. هي جيت عند الباكاج ديالي ها هو شفتوه نيو كلاس، غادي نسميها بيرسون بي كبيره الحرف الاول كبير كما قالوها تما. مزيان.
هيا لا كلاس ديال لي بيرسون خاويه مزيان. باش قال لك كتميز اسيدي، قال لك كتميز بلو نون البرينون ولاج. صافي عادي. غادي ندير هنايا لاج هو انس اج، لو نون غادي يكون ان سترينغ نو او برين. صافي هادشي ما فيها. ها لا كلاس ديالي كتميز بثلاثه د الحوايج. الوغ مزيان. قال لك اسيدي من بعد شنو غادي دير؟ اكريفي ان ابليكاسيون ميزامي. قال لك لابليكاسيون خصها تكون ميزامي وكتستعملنا واحد التيب ما كديكلار لنا واحد لوبجي كذا كذا كذا. مزيان. غادي نمشيو لهنا. غادي انا هذه غادي نبدلها، غير هذه نبدلها ما كاين علاش نكثر لي كلاس اولا نكري كلاس جديده فيها المين ونقلع هذه. الوغ انا غادي نمشي هنا غادي ندير ريفراكتور، غادي ندير هيا ريفراكتور هنايا مزيان. غادي ندير رينيم، غادي نسمي مي. شوف كي كيكتبوها هما مي حيت قلنا كل حرف كيكون ماجيسكيل، الحرف الاول خصو يكون ماجيسكيل ضروري. الوغ هنا ريفراكتور باش يموديفينا هاد السميه ديال لاكلاس في كاع البروجي ديالنا بلا ما نديرو شي ايرور. الوغ صافي تمت العمليه. هي لاكلاس ديالي ولات ميزامي مزيان. غادي نمشي لاكلاس ديالي ميزامي، ها هي عاديه ميزامي. الامور هي هذيك داكشي كيف ما بغينا. شنو قال لك اسيدي؟ قال لك كريي لي هنا واحد هي كريينا لاكلاس لابليكاسيون ديالنا كيتيليز ان اوبجي دو تيب بيرسون. يعني قال لك ديكلاري لي واحد لوبجي دو تيب بيرسون اي كي دوموند من بعديها باش نعمرو دوك لي فاريابل. هاي لا سيزي او كلافي مزيان. الوغ غنجيو هنا غادي نديرو هنا مثلا عندنا بيرسون كيفاش كيتكتب. هاهي لا كلاس ديالي نسمي لوبجي ديالي مثلا نسمي سعيد ولا نسمي عبدو مثلا ولا نسمي كيف هو تساوي نيو بيرسون. هاو صافي ها هو كرييت واحد لوبجي سميتو عبدو، انا سميتو عبدو دو تيب ان تيب عنده بيرسون مزيان. كياخذ الخصائص كامله اللي فيها اللي كاينه في هاد لا كلاس بيرسون. و بيرسون ان خصائص اللي فيها لاج لو نون لو برينون. الوغ هنا قال لك شنو غادي دير ماشي بحال المثال اللي درنا. قال لك ليتيليزاتور هو يعمرهم. الوغ مزيان. يعني حنا بلاصه ما ندير هكا عبدو بوان نون يساوي مثلا بال بحال هكا. قال لك لا ماشي انت تعمرهم، قال لك ليتيليزاتور هو يعمرهم. الوغ عادي غادي نافيشيو ليتيليزاتور واحد الميساج غادي نقول له يدخل سيستم system.out.println اونطري فوت نوم بحال هكا. الوغ هنا شنو غادي ندير؟ خصني واحد السكانر مادام كنقراو من الكلافي سميناه لير نيو سكانر. منين كيقرا من الكلافي. الوغ كندير هنا system.in. الوغ مزيان صافي عندنا لير لوبجي. الوغ هنا قال لك اسيدي خصنا امبورتيو كنديرو جافا اوتيل سكانر. صافي الامور راها مزيان. الوغ هنا بلاصه ما نعطي له انا السميه ولا الكنيه غادي نطلب من ليتيليزاتور هو يدخلها. الوغ لير بوان نيكست لاين مزيان. الوغ نفس الشيء غادي نديرو لها جوج سطور اللي هنا الفوق غادي نديبليكيهم 3 مرات هكا. هادي غادي نقول له هنايا اونطري فوتر برينون وهنا عندي عبدو بوان برينون وهنا اونطري فوتر عبدو بوان اج ولكن انس. الوغ مزيان صافي ما درنا والو. باش ننظمو البروجي ديالنا شويه مزيان غادي ندير بحال هكا، غادي ندير هنا بحال هكا، هنا بحال هكا. الوغ صافي هنا ديكلارينا عندنا لوبجي، عندنا لوبجي الثاني ديال السكانر. هنا خرجنا لواحد البيساج ليتيليزاتور اونطري فوتر نو. داك لو نون اللي غادي يدخلوا فيه غادي يمشي للوبجي بوان نو. عاود كذلك البرينو غادي يمشي للوبجي بوان برينو، عاود لاج يمشي للوبجي بوان لاج. الوغ كما كتشوفوا لي زوبجي سهلوا علينا الخدمه. شفتوا دابا الا بغيت عبدو نافيشي شي معلومه ديالو ولا موديفيها بوحدها نمشي ديريكت عند عبدو، ماشي بحال لي فاريابل بزاف وداك الشيء اللي شفنا من قبل. الوغ صافي هنا قال لك الميسيون الثانيه درناها ها هي. من بعدها قال لك كونسيلتي لي فاريابل دانستونس. من بعدها قال لك افيشيهم. صافي باش كنافيشيو بسيستم اوت برانت ال ان. الوغ ها هي سيستم اوت برانت ال ان. هنا غادي انت فوتر نون مثلا اي فير هذاك لو نون اين فاريابل مخصوص. ها راه في عبدو بوان عادي فوتر برينون اي. هنا عاود ندير له شنو ندير له هنا عبدو بوان برينون. هنا غادي نجي نقول له بلس كونكاتيناسيون فوتر اج اي. هنا ندير له بلس عبدو بوان لاج ديالو. الوغ ندير هاد لي زيسباس باش ما يخرجوش ملاصقين. مزيان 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 مزيان
هذا صافي البروجي ديالنا راه هو هذاك. الوغ كانت نسالينا ليكزارسيس، عندي بوين فيرغيل هنا ما ننساهاش. الوغ اكزيكوتي لو كود، ها هو مزيان. الوغ اونتري فوتر نون، قلنا عبدو، انا نقولو بال هكا. اونتري فوتر برينون عندي عبدو، اونتري فوتر اج عندي مثلا 22. الوغ هانتوما كيما كتشوف كونسيتينا دوك لي فاريابل ديالنا، يا بلج، فوتر نون اي بلج، فوتر برينون اي عبدو، اي فوتر اج 22. الوغ عادي نفس الشيء. الا قلت لك دير لي واحد لا كلاس، غادي يكونوا سالين ليكزيرسيس هنا. الا قلت لك دير لي لا كلاس سميتها انيمال وكتميز بهذه هذه الوغ عادي جدا، ما كاين حتى شي حاجه كتخلع. بالعكس كرينا واحد لو تيب ديالنا، واحد لا كلاس ديالنا فيها دوك لي فاريابل ديالنا. هادشي كيخلينا نتعاملوا مع الفاريابل بسهوله. دابا خلى غير لك 100 سميه 100 ايتيديون. الا بغيت نجبد ليتيديون رقم 92 نجبد مثلا البرينون ديالو ولا لو ديالو بكل سهوله غادي نمشي عنده، ما كان علاش نكثر على راسي لي فاريابل. الوغ غادي تكون لنا انتهت الحلقه. الحلقه الجايه ان شاء الله غادي نكونوا نهضروا فيها على لي كونستراكتور، وهما اننا كيفاش بلا ما نعذبوا راسنا، بلا ما نكرروا هاد السطور هذا كما كتشوفوا هنا، عبدو بوين نو، عبدو بوين برينون، عبدو بوين لاج. الوغ كيفاش نقدروا انيسياليزيو هاد لي بروبريتي هادو ديريكتومون، يعني غادي نعاونوا غادي نسهلوا الكود اكثر بالعربيه. الوغ هنا تكون انتهت الحلقه ديال اليوم، الى الحلقه القادمه ان شاء الله. تبارك الله.